تركب ميرز على السن بهالشكل. نسكر الفراغ بهالحالة. كتير يرفع ببعض المحلات، أقل من 0.1 حتى. وهيك بهالطريقة حلينا له المشكلة لإليه. كان عنده مشكلة بالفراغ بسنانه، بهالطريقة سكرناها. نرجع منشيلها منشوف سنان إليه كيف كانوا، نرجع منحطها حتى نشوف كيف صاروا. وهلأ منشوف ايديه على الصورة before و after. اوكي، بمجرد